محمد. شكرا لك دكتور أنا سمير عندي محمد. 87. شكرا لك، معذرة على المقاطعة، هناك من ينتظر أيضا. مصطفى أحمد من مصر. مصطفى مرحبا بك. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. تفضل أخي. تحياتي لك ولضيفك الكريم. حياك الله أخي مصطفى. يا أخي بالله عليك أسألك بالله، بس يعني ما تقطعش على الاتصال، وأنا ما هغلط ولا هقول أي كلام. تفضل يا أخي تفضل، لك أن تقول ما تشاء. نعم والله أقسم بالله العظيم الثوار في مصر بيغتصبون في السجون، والفتيات بيغتصبون في السجون. إحنا ما بإيدنا شيء، إحنا اللي ماتوا في رابعة والنهضة أكثر من اللي ماتوا في غزة من 5 سنوات على المدار ال5 سنوات. إحنا مع غزة قلبا وقالبا، والله يفتحوا لنا الحدود، والله يفتحوا لنا الحدود. احنا ما عايزين سلاح من الجيش، احنا كلنا معانا سلاح، مش هنقول لك لا، معانا سلاح نضرب، والله نضرب. انا صعيدي، انا اقول لك انا رجل صعيدي، يا اهلا وسهلا. ما عندناش مشكله، يعني مع كل واحد في بيته سلاح، والله نطلع نحرر القدس. والله انا من نص ساعه كلمتك قلت لك والله نحرر القدس ونخليكم تصلوا الفجر، الامه الاسلاميه تصلي الفجر. والله العظيم لو محمد مرسي موجود ما كان حصل الكلام ده، والله ما كان حصل. الرؤساء العرب اتامروا، والاخوان اللي بيتكلموا من الجزائر، اول زياره للسيسي كانت في الجزائر، ابو تفليقه زاروا، يعني اول زياره كان للجزائر لابو تفليقه. ليه اخواننا الجزائريين ما طلعوش يتكلموا على النهضه وربع العدويه بعد احترام لكل الجزائريين؟ احنا مضطهدين داخل مصر، ولا قادرين نعمل مليونيه، ولا قادرين نعمل اي. حد بيطلع يسور في الشارع بيرجع يا مسفوك دمه، يا اما مسجون جوه السجون وبيتهك عرض رجال ونساء. والله ما قادر اوصف لك الوضع في مصر ايه، يعني حاجه عذاب، حاجه. جيشنا خلاص بقى جيش كحك وبسكويت والمكرونه، ما بقاش فيه حاجه تاني فاضله معانا. يعني الثوار عملت بكل استطاعتها، يعني ما فيش حاجه نقول لا، حسبنا الله ونعم الوكيل في الرؤساء العرب اجمعين اللي وقفوا ضد الانقلاب ودعموه. شكرا لك اخي مصطفى، ليس اعتراضا على ما تقول ولكن لان هناك الوقت ومن ينتظر. شكرا لك على المشاركه. رشيد.